السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مارسيبي ليميتي. اليوم نشوفوا الأطر المرجعية ديال الناس ديال ليكونومي وديال باك بروفيسيونيل نوطامون. بالنسبة للشعب الأخرى راه ديجا رمينا دي فيديو ممكن تشوفوهم. ما تنساوش بارطاج وابوني واشتراك باش يوصل هادشي للجميع، ومرحبا بكم. دونك الأطر المرجعية ديال سيونس ايكونوميك اي كونطابيليتي اي جيستيون امتحان الرياضيات 2020. كما كتشوفوا معايا هنا عندنا دو بارتي، اون بارتي كي اوبليغاتوار يعني بور تو لو موند يدوز فيها، هي كاينه في الكونتينيتي دي فونكسيون. راكم عارفين مزيان شنو كاين في الكونتينيتي. كاين الكونتينيتي اون ان بوين انترفال، l'image ديال l'intervalle et notamment théorème ديال les valeurs intermédiaires. وشوفوا حتى الديكوطومي التفرع الثنائي حتى هي عندكم في ليكونومي، بوتيتر تقدر تكون في شي اكزرسيس اون سي جامي. لا ديريفاسيون دي فونكسيون راكم عارفين ديريفي اون بوين سيغ انترفال، كومون كالكيل اف بريم ودير طابلو دو فارياسيون ليكواسيون دو طونجورس اكسيتيرا. راه ديجا درت فيديو قبل فيها التفاصيل كامله. لي تيت دو فونكسيون من دي دو اف حتى لسي دو اف، من الدومين ديفينيسيون حتى لا كوب ريبريزونطاتيف اكسبلواتو كلشي. كنبداو راكم عارفين دي دو اف نهايه عدد المحدات، قابليه الاشتقاق، لي برونش انفيني، طابلو دو فارياسيون اكسيتيرا. لي سويت نيميريك هنا تري امبورطون يكون اكزرسيس في لي سويت نيميريك، اما اللي بهاد لا فورم هذا اي ان بلس ان كتساوي ا ان بلس بي، وهذا ا و بي ولا يكون مبدل في الامتحان. دونك هنا ممكن تشوفوا دي زيكزرسيس على فهاد الشكل هذا. انا افيك تبداو بالامتحانات باش تعرفوا شنو كاين وتشجعوا شويه. الامتحانات راه سون با تري ديفيسيل، دونك لما كتخدموهم كتشجع شويه وكتعرف بان راه الامتحان ماشي وحش، راه شي حاجه سامبل ممكن تغلب عليها. اي ان بلس ان كتساوي ا اي ان بلس بي على سي ان بلس دي، حتى هادي ممكن تشوفوا دي زيكزامبل. وعندنا سويت ليب دي فونكسيون حتى هي، او اي لي فونكسيون لوغاريتميك. اللوغاريتم تلقاو هنا، تلقاو واحد الفونكسيون فيها بولينوم و لوغاريتم كما كيتحط من قبل، وممكن تلقاو دي زيكواسيون ديال اللوغاريتم ولا سامبليفيكاسيون ولا انيكواسيون. غنشوفوا هادشي في دي زيكزرسيس باغ لا سويت. بارتي اللي هي اختياريه دو شوا فيها لي فونكسيون بريميتيف ا ليكسيبسيون دو فونكسيون اكسبونسيال، الداله الاصليه ولكن ما دخلش فيها ليكسبونسيال. وكاينه بارتي اخرى اللي حتى هي فيها لو شوا، هو ليكسبونسيال. اما يكون سامبليفي مثلا بحال ليكسبونسيال موا اكس، ليكسبونسيال اكس بليس كذا، كتبدا تسامبليفي لي بروبريتي ليكسبونسيال ولا دي زيكواسيون ولا انيكواسيون ولا سيستم. وهنا راه نرمي واحد ليكزيرسيس تو سويت من اكزام ولا رميتو في الكونت ديال فيسبوك ماتسيب، وخلاص راني نشد التعاليق ديالكم في لي كومونتير وراه نستجب معها، لان على حسب التعاليق هي بحال شي موجه فين كنمشي انا، فين كان الطلبات بزاف وكذا كنمشيو معاها تو سامبلومون. اي ديريفاسيون دونك هادشي اللي عند الناس ديال ليكونومي. عندكم واحد بارتي اوبليغاتوار فيها التحليل لي فونكسيون لي سويت واللوغاريتم، وبارتي اوف شوا فيها اما لي بريميتيف اما ليكسبونونسيال. شنو غتختار؟ ممكن تخدموا من جوجهم، هادو راه ديجا بديريفاسيون. و انا هادي كثر هادي بلي سامبل هاد ليكسبونسيال. ونهار الامتحان دونك تختار كون كيكونوا متقاربين في الصعوبه، سينو ممكن تختار من دابا، لان نهار الامتحان خصك تاني داك الاختيار خصو يكون سلس بالزربه، ما يكونش واحد التردد باش ما تبيرتيرباش، لان داك الاختيار من الاحسن ديسيدي من دابا الراق حيه. واخا بالنسبه للناس ديال باك بروفيسيونيل لي سيرفيس التجاره والكونطابيليتي، عندنا بارتي اوبليغاتوار فيها الكونتينيتي دي فونكسيون، ديريفابيليتي، لي تيت دو فونكسيون، لي سويت نيميريك. هادشي ديال لاناليز. لي سويت نيميريك كيما قلت من قبل كيكونوا هاد الشكل هادو ترجعيه ولا عندها علاقه بلا فونكسيون. البارتي اللي فيها لو شوا اختيار، اما لي فونكسيون بريميتيف صافي ما داخلينش، هادو ما داخلينش. ليكسبونسيال لوغ اللي فيهم لي فورم اكسبونسيال لوغ ما داخلينش. وكاينه لا فونكسيون لوغاريتم، اما دي كيسيون ديال سامبليفي ولا ريزودر ايكواسيون بحال الشكل ان دو اكس بلس ان انتيغال ان دو اكس، ولا انيكواسيون ولا ديريفاسيون ولا سيستم. غنشوفوا هادشي في دي زيكزيرسيس. بروبليم ديال لي زيكواسيون في اللوغاريتم هو هاد الدومين دو فاليديتي ديال ليكواسيون، يعني هادشي ديما خصو يكون كبر من الزيرو. كنبداو بهادي وعاد كنشوفوا الحلول وكنشوفوا واش كاينه في هذاك الدومين. فوالا دابا نشوفوا الناس باك بروفيسيونيل، سوا جيني الكتريك هندسه ميكانيكيه، ولا جيني ميكانيك هندسه ميكانيكيه، ولا جيني شنو هذا ديال البناء، ما عرفتش شنو البناء، اشغال عموميه، جيني سيفيل والفلاحه.
دونك كاينه بارتي اوبليغاتوار فيها لاناليز كامل، الكونتينيتي، الديريفابيليتي ولا الديريفاسيون، لي تيب دو فونكسيون، لي فونكسيون بريميتيف، لي سويت نيميريك، لي فونكسيون لوغاريتم. فوالا. وكاين واحد لابارتي فيها لو شوا، هما لي نومبر كومبلكس. غيكون بحال الشكل ا زد كار بليس بي زد بليس سي افيك هاد لي ا بي سي خدموا غير لي كي ابارتينا ار، ما تمشيوش لي فيهم اي هذوك راه ديال سيونس مات. وانا نجاوب على واحد السؤال كان في التعاليق ديال احد التلاميذ او التلميذات. دونك راه ما كاينش هنا يكون كومبلكس كيما ما كاينش داكشي ديال التداور ولا مجموعه النقاط. عندكم نوطامون الغوطاسيون، ترانسلاسيون، اوموتيسي. Donc voilà, dans les nombres complexes, ça ne sont pas très faciles, شوية الكالكيل وكذا. سينو ممكن تختار من دابا لي فونكسيون اكسبونسيال. المهم الأحسن تختار باش ما تضيعش الجهد بزاف وعاد يكون واحد التردد وكذا، هما راه يكونوا بحال في هذيك الصعوبة. أنا كيبان لي من الأحسن تختار وتما هذيك الوقت اللي غتضيعوا فيه من جوجهم سير اكسبلواتي في اوتر شوز. هادي مون بوان دو في وانتم اللي سيادتكم واسع النظر. بالنسبة للبارتي أخرى فونكسيون اكسبونونسيال، دونك اما تلقى سامبليفي ولا ريزودر ايكواسيون سيستم نخدمو هادشي ولا ديريفاسيون. فوالا غروسا مودو هادشي اللي كاين. اللي عندكم شي اسئله ولا طلبات وتا اللي بغى يتواصل معايا في الحساب ديالي الفيسبوكي ماتسوب صيفط شي تمرين نخدمو عليه، واش كتبان هادي ولا ما كتبانش. مرحبا ما كاينش مشكل. حنا عند الطلبات ديالكم وكنتفاعلوا مع لي كومونتير والطلبات على قدر المستطاع، يعني لان عندنا انشغالات اخرى. لقينا شويه الوقت راه نخدموا ان شاء الله شويه بشويه ونحاولوا نخدموا داكشي التكنيك، نعطيكم الحيه لي زاستيس نناقشوا، ماشي نجي نعطيكم الحلول راه اكزيست بارتو. باتو الحلول ديال لي زيكزام وكذا راه كاينه موجوده، ولكن كيفاش تعقل ليهم، كيفاش تشد داكشي مزيان. فوالا نحاولوا نخدموا في هذا الوقت هذا. ماشي الرياضيات نتفهم الرياضيات مزيان، لان داكشي بحال دابا مثلا ليكونومي خصك تابليكيها وتا في بروفيسيونيل وتا الوقت ما بقاش. دونك حنا بحال يلعب واحد المباراه، وهاد الامتحانات بحال الكره الافريقيه، يعني المباريات تربح ولا تلعب. اهم حاجه هو تغاني بعدا دي بوين وتاسيري وتضرب دي بوين، ومن بعد بغيتي نزيدو في الصيف وكذا تزيد تقرا وتابروفونديغ راه ممكن، وموا نقدروا نلقاو ليكيليبر بعدا. دونك امسيه سعيده، ما تنساوش ديروا بارطاج وصلوا هادشي للجميع، وبلاتي شي شويه راه نرميو الديسكسيون كوريجي ديال ليكزيرسيس اللي هضرت لكم عليه فيه ايكواسيون ديال الاكسبونونسيال. فوالا امسيه سعيده ودمتم في امان الله.